السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بكم أعزائي المتابعين قناة الرياضيات مع إيمان عبد الله. وسؤال هندسة: أوجد قياس الزاوية X في الدائرة التي أمامنا. دائرة معنى دائرة هنا مركزها O، موجود في معنى هنا بعض نقاط اتقسمت إلى نقاط منتظمة. هنا عندنا في 9 نقاط كما نرى أمامنا. هنا في وتر A B، هنا تقاطع مع وتر آخر C D في نقطة E، وكونوا لي زاوية X. المطلوب إيجاد قياس هذه الزاوية X. طبعا يمكنك تثبيت الفيديو ومحاولة إيجاد الحل بنفسك. على بركة الله نبدأ مع بعض عرض الفكرة وعرض الطريقة، لكن رجاء اللي بيشوفنا لأول مرة اشترك في القناة ويفعل زر الجرس ليصله كل جديد لدينا إن شاء الله. والباحث على أسئلة الهندسة يجدها في قائمة التشغيل في قائمة بعنوان اختبارات الهندسة. نبدأ الفكرة والطريقة. في بداية الأمر دعونا إن احنا نتذكر سويا نظرية الدائرة المركزية اللي كانت بتقول لي إن الزاوية المركزية هنا بتكون ضعف الزاوية المحيطية. يعني هنا عندنا طبعا ده مركز الدايرة، وهنا لو في زاوية هنا 50 درجة، وفي هنا قوس مشترك ما بين زاوية أخرى، زاوية فوق بتكون في الأعلى. هنا ناخد في الأعلى كده هنا زاوية دي أكون زاوية هنا محيطية. ليه؟ لأن هنا مشتركين في نفس القوس اللي باللون الأخضر. لو هنا دي 50 يبقى القوس ده أصلا 50 درجة هو كمان، يبقى الزاوية اللي هنا تكون نصفها يعني بتكون 25 درجة. ونحن نعلم أن الزاوية المركزية للدائرة ككل بتكون بتساوي هنا 360 درجة. الزاوية المركزية عند مركز الدائرة بتكون 360 درجة. ولو جينا ان احنا نلاحظ هنلاقي هنا مقسمة هنا الدائرة إلى كام نقطة باللون الأحمر ده، هتكون مقسمة إلى 9 نقاط. فنجد أن هنا 360 درجة اللي هو مجموع كل زوايا اللي على مركز الدائرة على التسعة، يعني بتساوي 40 درجة. فبالتالي هيكون هنا كل منطقة من دي 40 درجة، كل واحدة فيهم هتكون 40 درجة كما نرى أمامنا. هنبتدي مع بعض ان احنا نصل هنا الوتر AC كما نرى أمامنا. فهنبتدي ان احنا نلاحظ ان في هنا زاوية تكون لها طبعا مثلث، هنا زاوية وهنا هيكون في زاوية، وهنا هنبتدي ان احنا دي الزاوية دي لو فرضنا انها ألفا، يبقى هنا الزاوية دي هتكون ايه؟ بيتا. طيب هنا لو جينا ان احنا تعالوا نتذكر سويا نظرية الزاوية الخارجية للمثلث، لان طبعا احنا عندنا ده مثلث كما نرى امامنا، ففي اكس دي عبارة عن زاوية ايه؟ خارجية عن المثلث. هنبتدي ان احنا نتذكر سويا ان الزاوية الخارجية، يعني هنا في مثلث زاوية خارجية هنا سي، السي دي بتساوي مجموع الزاويتين البعيدتين الفا زائد البي، او A زائد البي. فهنا دي زاوية خارجية. نفس الشيء في المثلث اللي نجد ان هنا اكس زاوية خارجية عن المثلث، يبقى بالتالي اكس هنا اكس دي هتساوي الفا زائد البيتا. وهنا الدور على اننا نحسب الفا ونحسب بيتا عشان نوجد قيمة اكس. وبناء على نظرية الدائرة اللي كانت بتحدد لي الزاوية المركزية والزاوية المحيطية اللي بتحدها نفس قوس مشترك، هنا تجد أن هذا قوس مشترك AD. هنا نجمع عشان نوجد الزاوية المركزية، هنا هتكون 40 و40، يعني الجزء ده هيكون مجموعه هنا 80 درجة. فبالتالي الزاوية المحيطية لها هتكون ألفا، ألفا بتكون نصفها، نصف 80 يعني بتساوي 40 درجة. وبالتالي ألفا هنا هتساوي 40 درجة. وهنا نجد أن زاوية بيتا هنا لو جينا ان احنا نشوف نفس القوس اللي متواجد معاها هيكون السي بي كل ده. فبالتالي هنا هنحسب هنا مجموعهم، نجمع هنا 40 و40 و40 ادي 3 4، يعني هنا 100 وكام؟ 160. يبقى اذا ده كل ده 160 درجة. فبالتالي البيتا المقابل لها زاوية محيطية هتكون نصفها، يعني إذا البيتا دي بتساوي 160 درجة. هنا نقسمها على الاتنين، فبالتالي هتساوي 80 درجة. أصبح معانا الألفا وأصبح معانا البيتا، يبقى بالتالي إكس اللي هي المطلوب إيجاد قياسها بتساوي كام؟ بتساوي هنا ألفا اللي هي 40 درجة زائد البيتا 80 درجة، فبالتالي إكس بتساوي 120
درجة، وهذا هو المطلوب إثباته. شكرا لكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.